السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا بك، خونا جزائري. نعم، الله ما يسلمك. شاء الله عليكم، مرحبا بك. كي دايرين الناس الجزائر؟ لاباس عليهم؟ الحمد لله، كلشي بخير. الحمد لله. بغيت نسولك اخويا واحد السؤال، الله يكبر بك، ما ديرهاش مني قلة الصواب. تفضلي. علاش هاد الناس هادو بغاو يزرعوا الفتنة ما بين الشعب المغربي والشعب الجزائري؟ لماذا هاد الفتنة هادي؟ لماذا؟ شوف. واش حنا الفتنة ماشي خوت؟ شوف، الفتنة حاجة كما شوف قال ليا لك شوف ليا وجدت البرا الياس. الفتنة حاجة وجدت في البشرية منذ أن خلق الله الأرض وما عليها. ولكن حنا مسلمين، حنا بجوج حنا مسلمين وكنعبدوا هاني الله. فاهم، انت قريت، شوفي، انا الحمد لله فضل من الله، انا انسان قريت السيرة النبويه. جميله. قريت التاريخ وكاع. شوفي، كي تشوفي صحابه كبار، زبير بن العوام، علي بن ابي طالب، معاوية بن ابي سفيان. هما كلكم رجعتوا مسلمين، ما عرفتش قضيتكم، كطلعوا كاملين حافظين نفس ال discours، سبحان الله. لا، ماشي كلكم نفس كتجبدوا ال discours. الصحابة. انا راني نحكي لك، انا غادي نحكي لك واش كاين الواقع. ثم دوكا كي باي سقسيتيني، بغيتي تقبلي وجهه النظر تاعي ولا ماكش باغي تقبليها؟ ما في والو، صافي الياس، ما في والو، ها كمل. ها دركا قلتها لك، قلت لك هذو كبار صحابه وكانت عندهم هذه الفتن من قبل. بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم، معركة الصفين مشهورة ومعركة الجمل من أشهر المعارك، علي بن أبي طالب مع معاوية بن أبي سفيان، وكانوا من خيرة الصحابة في هذاك الوقت. علي بن أبي طالب تربى في خويا بيت حسام. النبوة. حسام اخويا، حسام، حسام اخويا، الله يكبر بك اخويا العزيز، كنهضروا سياسيا وتاريخيا. دوك نجيك بالعقل بالعقل بالعقل. حنا كي نبعدوا على تسمعينيش الدين تاعنا تسمعينيش. يصرالنا كيما هاك، اسمعيني. تسمعينيش. حنا كي نبعدوا على الدين تاعنا صرالنا هذا الفتن كيما هكا. دركا هذا الفتن. حبس لي هنا في هذه النقطه، الله يكبر بك اخويا، وانت مول العقل. حبس لي في هذه النقطه، عجباتني، من جزائري خويا مأصل، قال لي ان التفرقة ما بين الاخوة كيش حرمها الله، ياك؟ الله سبحانه وتعالى حرم اننا نفرقوا ما بين الناس، نفرقوا ما بين الدماء والمصاهره وما الى ذلك. انا بغيتك خويا، الله يكبر بك، تقول لي من هو سبب التفرقة وقطع الحدود ما بين الجارين وما بين الشعبين الاكثر من اخوه؟ شكون هذا اللي سد الحدود على بعضياتنا؟ شكون هو؟ كي تولي فيها مضار اقتصادية ومضار سياسيه. اييه. تفهمي بزاف صوالح. دركا انت انا ما بالك بقاش راكي بعيدة ما ما بقاش في منطقة الدين هو الاول، انا ما بقاش دابا الدين هو الاول، ولا السياسة واقتصاد. لا لا، بصح دوكا كي تحكي لي دوكا الشعبين اخوين، انا قلت لك، انا هضرت لك الفتنه، الفتنة هي كاينه من البكري، كاينه حاجة من لا، القديم. انا نهضر كاينه. غير على بيناتنا، حنا بيناتنا، حنا اصلا توحشناكم. باش نكون معاك صريحه، انا كنهضر حنا توحشنا أنا نحكي خوتنا لك، أنا نحكي الجزائريين لك. وبغينا نلعنوا الله على من كان سببا في غلق الحدود فيما بيننا، من الاخر اخويا. انا نحكي لك، شوفي، هي كون الشعب يسقم روحه، راك فهمتني؟ دوكا انت بيسقسيك، انت تعرف بلي par exemple حنايا بلادنا عندنا كيما نقولوا الوقود بصفة عامه، بنزين، مازوت، اي حاجه. دوكا انت يا واحد كي الدولة راهي دايرة علاقات مع دولة مجاوره وراهي تبيع لها وكذا، وكاين ناس اقتصاديين يعرفوا، ياك؟ يجوا واحدين من عندنا حنايا يروح يبيع هذاك المازوت لواحد مغربي بسومه اقل، تما راك تهدم في الدولة تاعك تما هذاك، تما ما تشوفوش بلي دابا دقيقة. كيف فهمتني حبس ولا؟ لي، لا، حبس لي. دابا انت تبيعها بسومه ناقصه الشعب الاسباني شقيق، وتحيد الانبوب اللي كيدوز لخوك المغربي الشقيق، عيب. راني نحكي حرام. لك قبل، راني نحكي لك قبل كي كانت العلاقات جيده. لا، انتم ما سديتوهاش قبل، انتم سديتوها دابا. كنهضروا على دابا، ما كنهضروش على قبل. اه دابا. المضاربة ماشي في صالحك وماشي في صالحي، المضاربة ماشي في صالحك وماشي في صالحي. لا، واش دابا حنا نسدوا الحدود على ود التهريب؟ علاش نتوما ما عندكمش جيش يحمي ديك الحدود؟ خصنا نسدوا الحدود ونقطعوا الارحام على قبل التهريب؟ شوفي، دابا ما كاين واحد الامور ما نجمش نهضر لك انا في live. الجيش ما نجمش، خاطر علاه كاين ناس ابناء المنطقة هما اعرف بها. فهمتني؟ يعني ما كل حاضيش جيش يعني جيش. شغلكم ما حاضينوش. بغيتي تقول لي بان جيشكم ما حاضي والو؟ وعلاه جيشكم حاضي؟ ها انتم ثاني راه يدخل معكم يخرج من وانت عندكم. قلت وقعنا حنا بالهندي. لا ولا فهمتي؟ تاخويا، والقانا بالهندي كيخرج من عندي انا، شكون كيدخل عند من كيدخل عندك؟ يعني شكون اللي كنخصو يحضي؟ والجيش تاعكم على ما عساش كي جا خارج من عندي. وانا ما مالي؟ عندي. انا بغيتي المالي كنعطيها لك، انا خذها من غدا، انا مالي؟ انت خصك تحضي بلادك، واش انا غنحضيك؟ انا عساس عليك؟ تما انا نحضي من المازوت اللي يخرج ومن الاخر اللي يدخل وكاع. تما وباش الحدود هو هذه جيش مكتوبين غير 26 ليا رتبه أنا وحدي. عالمية وما عاد شنو نتوما واقوى قوه، باش اقوى قوه؟ نتوما كلكم تقابي، انت قلتيها بفمك، انا خويا كنهضر على بهضرتك، الجزائر كلها تقابي، علاش ما تسدوش لا. دوك التقابي وتنالوا الشيطان؟ لا، ما شوفي، ما نهضروش في كلمة تقابي، انا علاش؟ نحكي لك كاين ناس فاسده، كاين ناس فاسده. ايوا. كاين ناس ربيوهم. عندها فساد. ربيوهم. كي نحاكموا يترباو، بصح الفساد قلتها لك. دابا دقيقه، دابا انت لا، اسمح لي اخويا حسام، اسمح لي اخويا حسام، لا، من الجانبين. انا من ابن منطقة حدوديه ونخبرك. ولكن اسمح لي اخويا حسام، اسمح لي، شفتكم ما خدمتوش فيها ناس معطائين، ومشيتوا عطيتوا بدوك الناس اللي جالسين كيخرجوا، حيت شفناكم في سنة 1975 عطيتوا بالمغاربه، مشيتوا خرجتوا ملي كنتوا باغيين تعرفوا فين هما المغاربة باش تطردوهم من ارضكم، مشيتوا خدمتوا كاملين معطائين تبارك الله العسكر ديالكم، ووريتوهم les adresses ديال المغاربه. وقلت لهم اختي، كي باغي تفهمي ولا كي باغي تهضري باش تهضري؟ لا، انا بغيت نفهم منك، انا كنفهم. هذاك واحد معطاء في وسط مدينة باين عايش معاك وكذا، وقلوبنا كانوا ماهمش حابينهم يخرجوا. بصح شوف، باش تروح انت تعس، مانيش عارف انا، ازيد من 2000 كيلومتر. المهم كتعترف لي انه داخل المدينة يجوز، ولكن في الحدود ماشي لا يجوز، ماشي يجوز. بصح نحكي لك على جهة السهولة تاع المعطاء اللي كي تفهمي فيها المعطاء، حنا نقولوا لها كيما نقولوا بلغتنا قواد. استغفر الله العظيم، ما كنقولوهاش حنايا، راه عندنا عيبه. استغفر الله العظيم اخويا، كنقولوا خبارجي خبارجي خبارجي. انا علاش الشيطان دخلتي لنا بالدين وابي هريرة ومحمد صلى الله عليه وسلم؟ ماشي عيب، ما عندنا ماشي عيب. راني في الدار قلتها انا، الدار راهم يسمعوا فيا، حنا عندنا. ما عندكمش عيب انتم هذه الكلمه؟ لا، ما عندناش عيب، normal. والله العظيم فهمت دابا كيفاش القضية كاينه عندكم. الله يكبر بك اخويا، تفضل اخويا، كنسمعك، تفضل. ها تما هاد الناس الفاسدين هما اللي ما خلاوش العلاقات تسير. دركا باين ساقسيك، طيب. لا بلاتي، قبل، لا قبل، لا غير قبل، لا قدرت تسقسيني قبل. دابا بغيت نفهم بانه باش تمنعوا التهريب وباش تحاربوا التهريب خصكم تسدوا الحدود. اه. اه، وعلاش قلت لك بان بلادكم كلها تقابي؟ واش كذبت؟ لا لا، كي تسدد الحدود دروك، كي تسدد الحدود دروك ça y est. ما بقاش كيدخل لكم القنب الهندي دابا؟ راه يدخل، بصح يدخل القنب هندي بطريقة راه يتحكم، راه كل يوم العناصر راهي تحكم والحمد لله. واش كيدخل ولا ما كيدخلش؟ واش دابا الشباب عندكم كيتكيفوا جوانات ولا ما كيتكيفوهمش؟ يتكيفوا، كاين يتكيفوا. كيدخل. ها ها. ها اذا انت سديتي الحدود، ولكن باقي التقابي ما مسدودينش. ما كانش كيما بديك الطريقة اللي كانت اباكي. حنا بكري كيفاه كانت ولا ما على بالكش، كانت يمشي اكثر من الدخان، بصح دروك الحمد لله نقص. دابا انتم بغيت نفهم، دابا التهريب كان كيطرى لكم انتم من البر ومن الجو ومن البحر، لان قطع الجو تا هو قطعته، تا هو عنده علاقة بالتهريب. لا لا، عنده علاقة بالامور السياسيه. باش ما فهمتش. بالناس اللي عندكم ما بغاوش يستعرفوا. الملكه، الملكه، واحد النقيطه هنا يطول لي عمرك. خوينا حسام، انت شاركنا في هذا الجواب هذا. شكون اللي كيشري داك اللي هضرتي عليه، داك المخدرات؟ شكون اللي كيمشي يشريها من بلاصتها؟ واش جزائري ولا مغربي؟ اهلا خويا. بلاصتها وين؟ في المغرب ولا في الجزائر؟ الان المخدر شكون اللي كيمشي يشريه من بلاصتو؟ شكون اللي كيتفاهم مع اللي كيصنع المخدرات؟ واش مغربي ولا جزائري؟ مغربي. ممتاز. والمغربي كيدخل به للجزائر ويبيعوه قطاعي بالحبه؟ لا. عندهم علاقات، des contacts. شفت المنطقة الحدوديه هذيك اللي تهضر عليها، هما اغلبية ناس ما بيناتهم صله قرابه. ما يهمش، ما يهمش. كنهضر على الجنسيه، ما كنهضرش على القرابه. لا لا، نحكي لك ابناء المنطقة par exemple. لا، ما تحكيليش اصاحبي، انا ما قلتلكش احكي لي، انا كنسالك على الجنسيه. الان فاش كنوصلوا للحداده، شكون كيشريه؟ كيشريه مغربي ويدخلوا الجزائر ولا كيشريه جزائري ويدخلوا الجزائر؟ يتقاسموا الطريق. اش كيديروا؟ يتقاسموا الطريق وما يشروش دراهم، انا نخبرك يشوف. يا اخي، اخويا، اخ بلاتي، طول عمرك باش تبقى معانا. الان فوقاش الجزائري كيشريه؟ كيف فوقاش؟ ما فهمتش هذه فوقاش. نفهمك دابا. انت نفرض انت كتدخل المخدرات، من عند من كتشريها؟ من عند المغربي. يعني كتمشي عند مغربي داخل الجزائر كيبيع لك انت المخدر؟ لا لا، في الحدود. اه، كتمشي للسلك ال grillage تما كتمد يدك كيعطيك. امرك محمد اصاحبي، حشم شوية اصاحبي. هادشي مشكل دابا. شوف شويه، راه التاجر ديالك هو اللي كيجي يشري السلعه. مرقه صاحبي. صاحبي، يعني انت حشم اصاحبي. بين سقسيك خويا، بين سقسيك. قبل ما بيناتنا، شوف، ما بيناتنا، اسمعني، ما بيناتنا شي. الا كانت غير في القنب الهندي، انتم خوتنا، غادي نصيفطوا السلعة توصل، يهزها الجزائري يدخلها لكم على الراس والعين، ما كاينش مشكل. هذيك دابا قول لي، قطع الحدود الجوي او قطع الجو مثلا، ياك؟ وبنادم باغي يمشي مثلا للحج، باغي يمشي للحج، خصو يدير rond-point على الجزائر البلد المسلمه، او لا خصو يمشي لبلد كافر يدير فيه l'escale ويمشي يحج؟ تخيل معي دابا انت دولة مسلمة الوسط، مغربي خوك، مغربي خوك، خوك، الدم يربط الدم، ويمكن نزوج بالاخت الجزائريه. ما خليتوهاش تقعد هذيك الهضره، ما خليتوهاش تقعد. اسمعني اسمعني باش نكمل لك. واسمعني دابا، انت دولة مسلمة اللي كنتي كتهضر على الدين، غيطلع غيطير وغيدير rond-point على الجزائر، الجزائر ولات rond-point. وغيمشي للدولة كافره وعاد يمشي يدير الحج ويرجع ويعاود يرجع لدولة كافره عاد هي يرجع. الدولة المسلمه كي تصدر منها خيانة يليق لها سياسة ردعيه. دابا نتوما كتسدوا على خوتكم المسلمين بحال هكا، بغيت تقول لي انت قابل بان الحج نديروا عليكم ال rond-point؟ خيانة كي تصدر منهم. يعني خيانة. قابل بان الطائرة اللي كتكون طاهره، انت قابل بان الطائرة اللي كتكون طاهرة بالحجاج راجعين من مكة المكرمة غيدوزوا عليك انت، لا يدوزوا عند دولة كافره عاد يهبطوا لبلادهم؟ انت راضي على راسك انت؟ انا راضيها نهار اللي ما تكونش، شوفي، نهار اللي ما وين نرضاها، نهار اللي ما تكونش راضية دابا ولا ما راضياش؟ اسرائيليه. دابا. نهار اللي ما تكونش كاينه سفارة لدولة اسرائيلية اللي احنا ما عندناش فيها دوله. كل اللي عنده السفارة. هذيك كل وعندكم سفير يستقبل وعندكم علم الصهاينه. حسام بشويه، حسام بشويه، حسام، حسام بشويه. شكون اللي عنده سفاره؟ حنايا المغاربة عندنا سفارة في المغرب. عندكم سفارة في المغرب وعندكم سفير اسرائيلي. انت شوف فيا، كتسمعني مزيان؟ انت دابا كتشوف راسك فين كاين. انت دابا كاين في اكبر ثقب كاين في المنصة ديال الياس الملكه، التشدد الاول، هذا هو الثقب الاسود. انت دابا غتحط ليا قدام الناس هذا الدليل على ان المغرب عنده سفاره، ولا ما عندكش اخويا غنعاونو كاملين باش تقدر انك تبيض لنا هذا الدليل. الا ما قدرتيش قرق عليه الى حين التبييض، ما كاينش مشكل، المهم حنا موافقين. لا يلا دقيقه، انا ما نعرفش الامور هذه بصح دقيقه. لا غتعلم ان شاء الله، غتعلم غتعلم. يلا سير، الله يرضي عليك، سير الله يبارك. خونا مغربي جزائري خونا، تقدر تعاونو سيدي الياس الا قدرتي زعما تعاونو تعاونو. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. انا ما يعرفش لهاد الامور، لا زايد ما كيعرفش لها. ها هو غيجي ان شاء الله غيصدمكم، غيصدمكم. عندكم سفارة اسرائيلية نتوما ما مزيانينش المغاربه، عندكم سفارة ومخبينها لي انا ما عارف انا بنت المغرب مخبين علينا عندكم هاد المغرب هذا خطير، هاد المخزن هذا خطير. راه طلع حطها لي اخويا، هاي احتاجها. الا كانت واحد البوله صفراء حطها لي باش تعاونوا على استغفر الله العظيم. live on pause، ما تعطلش بزاف، رجع، لانه ولا تعطلتي بزاف غندردبو حنا كاملين. دقيقة برك، كيفاه ندير هنا؟ كيفاه نطلع فوطو هنا؟ علاش انت تطلع فوطو؟ ها هو الياس التليفون شرا ليه بسميتك انت اخويا. ها الياس البارح كنت انا وياه واحد من التليفونات قال لي غناخذ تليفون لحسام ليك انت. قول لي شنو يقول باش الفوطو نطلعها في الكاس في تصويرتي. وين راني؟ حط لكم la photo تشوفوها. هو الياس، هو الياس حطها لك. قول لي شنو كتبتي فيه يجبدها لك الياس من جوجل. هذاك كتبي العلاقات. علاقات، هيا زيد علاقات. خرج هي اقرا غادي، هيا كنسمعوك زيدها. ها اللي من وراها، اياه هادي ما سمعتهاش، عاودها عاودها. اياه كتكتبها الياس. اياه شحال تحطوت دابا راه كيهضر، قسما بالله كيهضر، عجبك عطيتك. قال لك العلاقات المغربية الاسرائيلية ما كملتش. زيد اللي حداها. علي صوتك ما كتسمعش. نديرها في ال recherche. اش قلت لكم الدراري؟ العلاقات المغربية الاسرائيلية، زيد كمل عليها. ديرها في ال recherche تخرج لك. قلت لك شي يقول العلاقات المغربية الاسرائيلية، والله حتى كتبتها. خوتنا حافظينهم. كبري la page. اي واش هذا تاعكم ولا ماش تاعكم؟ هذا تاعنا هذا. شكون هذا؟ هذا الاسد بوريطه. واش راه يدير مع هذا العميل الصهيوني؟ كيسلم عليه. يا يسلم، يا صحة. تما الناس تجوع وتموت بالجوع ياك، وهذا يسلم عليه. هيا قعدوا تسلموا حتى نهار. بلاتي نجبدوا لك، وبلاتي مادام بحال هكا. انا نقول لك حاجة، نقول لك حاجة. لا لا خليك دابا انت كيسلم عليه، واجي نجبدوا لك ديالك اش كيديروا معاه باش نعرفوا الفرق. دابا هذا كيسلم عليه، بوريطه كيسلم عليه، وشنو بان لك انت الا جبت لك بان الفرقة العسكرية ديالك جالسة مع الفرقة العسكرية الاسرائيلية كتحاور فيما بعضها؟ نتحداك جبديها لي. ولا جبت لك بوتفليقه كيبوس يهودي اسرائيلي صهيوني. نظام جديد، انا النظام اللي غلق عليكم الحدود وغلق الاخر الجوية. جبدي شكون هما هادو؟ شكون هما هادو؟ شكون هما هادو؟ هذا نظام قديم، هذا نظام فاسد، حنا اسقطناه الحمد لله. فاسد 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 فاسد، راه عبد المجيد تبون هذا فاسد. حنا ماشي كيما نتوما، حنا ماشي كيما نتوما، حنا عندنا الحق. شنو هو الحق؟ نتوما الحق اللي تسلم عليهم وتجلس معاهم. قاعد تبوس. راه انت اللي كتبوس ماشي انا، راه انت اللي كتبوس. لا لا، راه بوتفليقه انا كان وليتك كيبوس. دخلت لجوجل جبت انت هاد الفوتو، انا وهادو اللي مصداقية وراك، انا هادو شكون جبتها هما؟ هادو لي. اللي وراك، هادو اللي وراك واش شكون هما؟ شوفي، لا كي تحكي لي على نظام بوتفليقه، احنا اولاد ونظام جديدة. تبون، ونظام تبون. ما كانش واش نظام تبون؟ تبون. تبون. نتحداك، لا كاين في نظام تبون عميل هكا علاقات مع عميل صهيوني، انا نتحداك. شوف لي هنا. ياك. جبد لي مبينه، شكون هو هذا؟ بصح هادو راهم في مؤتمر، راهم جميع الدول. ها يجوز. هذه ماهيش المؤتمر في يجوز. بلادنا، هذه ماهيش في المؤتمر بلادنا. يجوز. اكيد هذه في مؤتمر، وشوفي المعارضات اللي يجوز. داوها من عندنا، شوفي دقيقة دقيقه، واش يجوز انكم تجلسوا معاه في مؤتمر؟ انا اعطيني فوتو كيما عطيتك انايا مصافحه، وفي بلادكم عندكم في المغرب تستقبلوا فيهم حنا راه وتصافحوا فيهم. مطبعين، راه عندنا علاقات، حنا عندنا علاقات. كتفرق ما بين العلاقات، كتفرقها. ما عندنا نستعرف. علاقات. انا علاقات نديرها مع ولكن دوله. ما عندناش. باش نشرح لك اخويا، راك مكلخ شويه. يا أشرح ودي لك. ما نشرح. لا لا، اشرح لك. العلاقات هي علاقات دبلوماسيه، ولكن هذا ما كاينش بانني عندي سفاره، انا عندي مكتب اتصال، ما عنديش سفاره. الى الصوت. مكتب اتصال هذا اللي تهضري فيه، فيه ناس شنو الفرق ما بين مكتب اتصال وما بين السفاره؟ شنو الفرق شوفي، بيناتهم؟ مكتب اتصال يعني انكم معترفين بها بلي دوله. لا، ما كيعنيش ان مكتب الاتصال معترف بها انها دوله. وهذه العلاقات انتم دايرينها مع قرية بيتهبليني من مخي، هذه لا، علاقة مع قريه. دايرينها حسب أكون ما قالت. ايوا انا كنجاوبك. دايرينها حسب ما قال جميع العرب في 2002 ليحل الدولتين. دايرينها كيف ما انت دايرها، كيف ما كلشي دايرها، غير انت دايرها تحت طابله وانا داير، انا ملي كنشطح ما كنضركش. لا. وجهي. لا، نتحداك، انا عطيني المفضوح، انا ما كانش تحت طابله، انا لحد الان انت شعب بلادي مكلف. ونعرفها. دابا انت ملي والله شعب ما مبردع. دابا انت شعب والله مبردع. ما يسعى واحد اسرائيلي هنا في البلاد، نتحداكم بالواحد. واخا، شكون هو المستشار؟ توريني واحد جامي. عايش في اسرائيل هنا جامي. معنا. ما عمره ما كان معاك، ما عمره ما كان عندك اسرائيلي في بلادك. ما عمره ما كان عندي اسرائيلي في بلادي. واش كانت كدير اسرائيل مع فرنسا 1962 حتى 1967 وهي كتفرقع النووي في بلادك؟ واش كانت كدير؟ شوفي، كنا خارجين من مرحلة تاع استقلال، نهار اللي حكمنا رواحنا في السوق، ياك الراجل فيهم. 1964 لا، كنتي هي لا حاكم ولا ما فرنسا. كنتيش حاكم؟ 1964 كنتي حاكم ولا ما كنتيش حاكم بلادك؟ كنا عاد خارجين من مرحلة الاستقلال، ما عندناش من 1965. كنا دولة 1965. مؤقته. قريت التاريخ، كنا دولة مؤقته. عم، واش كتخربق؟ طيح بلادك. اش من دولة مؤقته؟ راه كنتي دولة مستقله. كنا دولة مستقلة، قيام دولة جزائرية جديدة مؤقتة برعاية أحمد بن بلة، أقريها في التاريخ. واخا، وبومدين كنتو حكمتوا كي بومدين. جابوا مدين قطع الماء عليهم وعليكم وعلى الناس. ايوا راه اسرائيل كانت في ايام شاء من بومدين شاء كتفرقع وكره في من النووي. كره. اسرائيل راه كانت في ايام بومدين هي وفرنسا كيفرقعوا في النووي. نتحداك. ولا نتحداك. جبتها لي؟ والله ولا لا جبتها تكذبوا لي؟ علينا، شوفوا. ولا جبت شوفوا. لك القاعده، ولا زدت جبت لك القاعدة العسكرية اللي كانت تتاثر عندك اطر لداخل سنة 1991. الا جبتها لك دابا، 1991، القاعدة العسكرية اللي كانت كتاثر الجيوش او الجنود الاسرائيليين داخل التراب الجزائري، الا جبتها لك دابا من مصادر اسرائيليه، حطيتها لك دابا تشوفها، شنو تقول؟ من القناة الاولى ديالهم ديال الاخبار، نجبدها لك دابا تشوفها قدامهم، شنو بان لك دابا؟ انه كنتو كتاثروا جنود اسرائيليين سنة 1991، ودوزناها الاخوة اللي تحت، راه دوزناها دابا بالدليل عندكم انتم كاملين، سنة 1991، كنعاودها. شوفي، شوفي. 1991. انا نقول لك حاجة واحدة برك، انا اعطيني لا، المصدر. قول لي هذه، جاوبني إذا كان عليها، جاوبني أنا عليها، جاوبني اعطيني عليها. المصدر. انا كي تروحي تجيبيها لي من اسرائيلية ما نامنهاش، ما نامنهاش. كي تجيبي لي مصدر فهمتي نقول لك. اسرائيلي ما نامنهاش. علاش ما خرجش ليا تكذيب؟ صهاينة. واخا، علاش ما خرجش ليا تكذيب؟ علاش ما خرجش ليا تكذيب من النظام ديالك انت ملي ضربت لكم الطر في القنوات ديالها انذاك الاسرائيلية وقالت لكم بانهم كتاثروا عندكم جنود اسرائيليين؟ علاش ما خرجوش كتردوا على اسرائيل؟ علاش سكتوا سنة 1991؟ لماذا السكوت؟ ما سكتناش عليها، معايب ترد على جوابه الاحمقي، السكوت عن الاحمق جوابه. ما ردش عليها، انا ماشي مستعرف بها. انتم كتهمكم بانكم كتجندوا جنود اسرائيليين داخل بلادكم وكتقول لي السكوت عن الاحمق. السكوت عن الاحمق جوابه، parce que انا ما نستعرفش كاع بها وبجنودها. حنا ديك بيكم باسرائيل، حنا حاربوكم بالبومبيه. هذه اعتبرتها بانها احمق، ياك؟ اعتبرتها بانها احمق. كيف لاحمق انك تحطه في الجريدة الرسمية ديالك على اساس انه دولة؟ كيف لاحمق؟ كيف كتسمي انت احمق وما كتعترفش به كدولة ووسط الجريدة الرسمية ديالك جوج المرات حاطها على اساس انها دولة؟ كنتم المطبعين طلعتوا له شانه، حنا بغينا نفكروهم بلي حنا نطفينكم، بلي نتوما عندنا ما كان والو. كيفاش نطفيه وانت كتعرف به في الجريدة الرسمية ديالك؟ ها. كيفاش باغي تطفي وانت كتعترف به انه عندك في الجريدة الرسمية ديالك؟ هادوك انتوما طلعتوا لهم شانهم بزاف، طبعتوهم وكذا ودخلتوا وعلاش انت فيهم حطيتيهم في الجريدة جوية. الرسمية ديالك؟ كيفاه؟ علاش حطيتيهم في الجريدة الرسمية ديالك؟ قلت لك من بعد ما انتوما طبعتوا معاهم حنا حطينا في الجريدة الرسميه. حنا يحسبوش شانهم، ما وعلاش؟ يحسبوش واش كاع انت المغاربة مطبع معاهم؟ ما يحسبوش واش كاع انت المغرب مطبع العربي معاهم؟ كيما انتوما. واش احنا انت لا مطبع للتطبيع. معاهم؟ احنا مع القضية الفلسطينيه، شئتم ام ابيتم. احنا فلسطينيين راهم عايشين عندنا في البلاد، يبكوا يبكوا على بلادنا. احوسام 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 اخويا، بشويه، هاد القضية دي راه ما يمكنش. واخا الي سنة دقيقة الاخرى اخويا نعطيه لك كله. دركا انا راني راني لا لا. نعيط. دقيقة دقيقه، باقي عندي الكاو. دابا انا غادا معاك بشوية بشويه. الكاو تكنيك هو هذا. انت قلتي بانه من بعد ما اعترفنا بهم حنا، انتم درتوا لنا خاطرنا، طلعنا لهم الشان وحطيتوهم في الجريدة الرسمية ديالكم، ياك؟ هادشي اللي قلتي ملي طلعنا لهم مالك هذه الشان. دوله؟ واش هذه دولة ولا ولاد الحومه؟ دايرين جمعيه. وهذه قبل ماشي بعد، خونا ما عرفش يكذب. حسام، ماشي مشكل. حسام، دابا هاد الدولة الحمقاء، هاد الدولة الحمقاء ديال الاخرى، ونخليك مع الياس. هاد الدولة الحمقاء مسطيه، ياك؟ والله انا كيف باغي يعقل نفهم حاجه، وبين نفهم لا حاجه. دقيقه، هي أنا دقيقه، هي جاوبني على هذه. واش على دراية انت بها ولا لا؟ ياك لا، انتم ما لا، كتعترفوش حاجة. باسرائيل. انا فهموني غير غير دقيقة حاجة. حسام، والله نعطيك الكلمه، والله انت مؤدب غنعطيك الكلمه. شوف، اسمعني اسمعني. دابا انت هاد الدولة مسطيه حمقى، ما كتعترفوش بها انتم كدوله، ياك؟ ما كتعترفوش بها، انتم مع فلسطين ماشي مع اسرائيل. ها وكيفاش اخويا العزيز الجزائر موقع على اتفاقية مدروجه فيها الدولة الاسرائيلية ديال البحر الابيض المتوسط؟ تبغي تشوفها؟ نوريك بان بلادك موقع على اتفاقية مع اسرائيل اللي ما كتعترفش بها دوله. سياسيا موقع على اسرائيليه؟ لا، كومنجيا كومنجيا كومنجيا، شعبيا. لا. بالطبلة. شعبيا نتحداك، ما كاش. يا ودي لا، بالشعبي بغيت نقول لك، زعما بالشرقي، لا شرقيا، كتشرق هي وياه، كتشطح هي وياه على الطبلة والنص. واش من نيتك اخويا؟ الاعتراف بالدول راه سياسيا، شنو هو هذا؟ لا لا، حبسي، كاين اعتراف جغرافي وكاين اعتراف، شوفي، فيها بزاف صوالح، اعتراف اقتصادي. دركا بيسقسيك، وهذه هذه اكيد اذا لقيتيها وتلقيها زعما بالخبولات وكاع، تلقيها قبل النظام هذا الجديد اللي عندنا احنا هذا. اذا لقيتيها في النظام الجديد في 2020. ما نتحداك. جبد عليك. نتحداك. شوفي، اول حاجه اذا اسمعني، اسمعني. اسمعني. اذا لقيتيها احنا باقا ولا بلاتي باش نشرح لك. اذا لقيتيها باقا سائرة في حال اليوم. سير ليك، راني نقلق، على بالك هاني نتقلق انا. واسمعني باش ما تقلقش، واسمعني باش ما تقلقش. اذا لقيتها بانها اليوم في 2025 لا زالت ديك الاتفاقية سائرة المفعول، مازال كاينه، والنظام شوفي، ديالك الجديد ما حيدهاش. انا هنا مع كامل احتراماتي نكذبك، ما كانش. انا على إلا شوفي شتيها. انا ما على باليش في امور سياسية هنايا في وجد البلاد. لي الياس، الله يعطيك الصبر، تشوف la réaction ديالو، الله يرحم لك الوالدين، دقيقه. نكذبك. ولا شوفي، شتيها. انا نقول لكم غير حاجة واحدة برك، حاجة واحده، العيب العيب، شوف. مالو؟ لا. مالو؟ عمرك ما تحشم بالعيب ولا حق. انا معليش، انا على الاقل هاد الصوالح اللي كتهضري فيهم وكاع بالك راهم مفروضين من عند صوالح اخرين، بصح انا على الاقل في بلادي كاين مانيش نتوما شواكر، مستعرف كيفاش بيها. مفروضين؟ ما عنديش نتوما مكتب شواكر، نتوما شواكر، نتوما شواكر. وهي نتوما سفارة. شواكر. هي واش شواكر؟ سفارة. راه شرح، راه شوف اخويا، تيقول لك التدريس غير مرة واحده. ما انا ما خصنيش، انا خصك تبقى بحال هكا، خصك تبقى تقول عليا بانني عندي سفارة وداك الشيء كامل. ولكن نتوما شواكر، كيفاش تفرضات عليكم؟ دابا الا شتيها قلتي كنتحداك، ها هي غيوريها لك دابا. هاي شوف، تبت روحك معايا مليح. اعطيني المصدر، اعطيني المصدر، ماشي هاي تراجي. سيدي، هاي هيئات الامم المتحده، راهي l'ONU، شتيها شتيها؟ ها ها. ها شتيها، هبط لتحت. ça y est، on y va. لتحت، هاي هبط لتحت، اتفاقية برشلونة وبروتوكولاتها، ياك؟ ها. دير ليها سيدي الاعضاء، الله يكبر بك، اعضاء شكون هما اللي كاينين فيها؟ بصح بيسقسيك. لا، قبل الاعضاء، واش الاطراف المتعاقده؟ شتيها، الاطراف المتعاقده، جميل جدا. شكون هما الاطراف؟ الاطراف المتعاقده في اتفاقية كذا وكذا وكذا برشلونة البالغ عددها 22 هي اسبانيا واسرائيل والبانيا وايطاليا والبوسنه والهرسك وتركيا وتونس والجبل الاسود والجزائر. هو طلع لك اسرائيل، طلع اسرائيل، شوفها، طلع اسرائيل، شوف. ايوه اسرائيل. كيفاش اخويا متعاقدين معاه وهي ماشي دوله؟ بغيت نفهم. دقيقة، تشوف، انا ثاني دوك نروح نجيب لك انت راكي هنايا، هذه انا هذه حاجة اجهلها اللي درتيها، malgré انا دابا ملي ما متأكد. بقيتيش كتجهلها. انا دابا ملي ما بقيتيش متاكد، شوفي، كتجهلها. متاكد باللي هذه دابا ملي قديمه. ما بقيتيش كتجهلها، ملي انا ما بقيتيش متاكد باللي هذه قديمة والزوجة يا ودي راه باقا أنه ساريه شوف، الى يومنا هذا، باقا الاتفاقية- ساريه الى يومنا هذا، باقا لا ساريه لا، ما هي إلى يومنا ساريه. هذا. عام 2019 اقري. عام 2019 شنو كان فيها؟ اعتمدت اطراف متعاقده خطه عمل 2012. خلي جيبيها خلي لي انا سير نخدم لينا هذا. انا نرجع لك صبر، انا نرجع لك، هاي. والله اخويا حسام ما عندك فين تهرب. هاي الملكه، قراي. الخطة الإقليمية للإدارة القمامة البحرية في البحر الأبيض المتوسط جديرة بالذكر من حيث أنها صك ملزم قانونا، حيث تحدد تدابير محد لا تحدد تدابير محددة وأهدافا عملية لتحقيق الوضع البيئي الجيد في البحر الأبيض المتوسط، بما في ذلك هدف تخفيض نسبة 20% من قمامة الشواطئ البحرية على مستوى حوض البحر المتوسط سير عام 2024، بحلول عام 2024. انتم بهذا الاعتراف ديالكم مع اسرائيل في هذه المعاهده، في هذه الاتفاقية وفي هذا البروتوكول، انتم قصفتوا ما يعرف بفلسطين، يعني البحر الابيض المتوسط فيه اسرائيل كدوله، ما كايناش فلسطين كدوله. بصح حنا ماناش خديتوا حنا رانا الاراضي. عضو، حنا رانا عضو. عضو حنا رانا فاش؟ عضو في اتفاقية دايرينها اكثر من 7 وعلاش دول ولا تعترف 8. بها؟ انت كتعترف باسرائيل مادام داخله معاك تماك حنا كدولة دوكا وما كايناش انا فلسطين. يا انا يا ما نعترفش بها. أنا واش ما كدير نعترف. هنا؟ اش كدير هنا؟ اش كيفاش كدير هنا؟ كندير هنا؟ حاجة عندي بحر ابيض متوسط داخل، عندي حاجة منفعه ليا لبلادي انا. عندي الدول، اذا ما بينش أنا راني القضية قايم. الفلسطينيه. ملي كتكون المنفعة ديال بلادك كتنسى القضية الفلسطينيه. ما ننساش قضية فلسطينيه، ما ننساهاش. ايوا كيفاش اخويا؟ صح. شرح لنا هذا ما الانتقاد هذا أيدش. اللي انت انا طايح ما فيه. انا ما اسمعي، انا ما ايدش، انا هذيك ما عطيتش تأييد، فهمتي ولا لا؟ انا هنا راني اذا خانك النظام، خانك لا لا. النظام. ماشي خانة النظام، فهمي، هذه قضية بيئيه، هذه قضية بيئيه، قضية انسانيه، فهمتي ولا لا؟ donc انت قضية انسانيه كتحالفوا مع أسمعي. اسرائيل، قضية أسمعي، انسانيه تحالفوا مع أسمعي. اسرائيل. انتوما المغاربة مش عارف لا ما عندكمش هذه الحاجة كاع اللي راكم هنا نهضر معاكم. نعم، كاع سيدي. 1500 تو كان انت في ما كيبانش، ما بلادك كيبانش، بلادك ما كيبانش. تخرج كاع الناس تنقي، ياك؟ وانت جارك ما تهضرش معاه، جارك ما اسمع، تهضرش معاه، يعني انت شوف تقول ما نقيش شوف شكون شحال جاري أنا. ما نهضرش معاه. شوف شحال انا ويتكون، قرا هذه، ويتكون ماذا؟ المكتب لفترة السنتين 2024 2025 من الأعضاء التالية، والأعضاء التالية راهم أنا عندي بحر راهم داخلين عضو أنا هنا. وانت كتدابا واش حسام اخويا، راك ضحكوا عليك الناس، اسمعني اخويا. عادي، نتوما ما تفهموش، نتوما كنتوا اسمعني، راه انت اللي ما تحوسوا على كتسمع. السبات. واش انت مع اسرائيل؟ واش انت كتعترف؟ واش انت ما كتعترف؟ نعترفش، ما نعترفش، انا الدولة تاعي ما اعترفتش. اسمعي. كيفاش يا انتم ثاني ما وانتوما معترفين؟ تفهموا. شكون قال لك اخويا حنا ما معترفينش؟ كتلفتي؟ لا، حنا معترفين، حنا معترفين، انت اللي ما كنتيش معترف. خليني معاك انت، حنا معترفين. كيفاش انتم ما معترفينش؟ بالك انتم حنا حنايا معترفين. شوف. نتوما شوف، معترفين. شوف. حنايا مالكم انتم؟ حنا دخلنا في هذه الاتفاقية كوننا عندنا ساحل، شريط ساحلي في بحر الابيض المتوسط، ni moins ni plus، الادهى والامر واللي هذه دابا انت المصيبة اللي عنده مزيان. مكتب دابا انت اعلام معترف، دابا انت معترف، دابا انت معترف بدولة اسرائيل ولا لا؟ ماشي معترف بها. وكيف يعقل انك ما تكونش معترف بها وتكون مدروجه كاحد اعضاء دول في بروتوكول وانت توافق عليه وتسني فيه، مع العلم انه انت بهذا الامضاء ديالك كتعترف امام هيئة الامم المتحدة بان ذاك البحر ماشي ديال فلسطين بل ديال اسرائيل؟ اي بلغه المنطق، بلغه المنطق، انت تماك ما كايناش فلسطين، كاينه تماك فلسطين، كاينه تماك فلسطين. راه يهبلني، انتم المنطق تاعكم مش عارف. دابا انت تدخل معاه في اتفاق، عندكم واحد المنطق. دابا انت تدخل معاه في اتفاق، دابا اسرائيل تدخل معاه في اتفاقيات، ياك؟ ماشي مشكل، وتحطها في الجريدة الرسميه. هذه اسرائيل، هذه اسرائيل، ياك؟ حنا ماناش معترفين بها، ياك؟ وهي عندها وزينات وعندها امور وعندها des usines وعندها مانيش عارف انا صوالح، حنا بنروحوا نقوا لها البحر تاعها؟ راهي تنقي في خنزها وحنا رانا نقوا جهة بحرنا، هذه اعترافيه. هي كتنقي في خنزها وانت كتنقي في خنزك. إيه، كل واحد علاه، خاطر عندنا شريط ساحلي برك، ni moins ni plus. بصح باش نقول لك بهذه سبه اني نعترف دولة اسرائيل، هذه ما كاش منها، ونتحداكم على الاقل. ما عنديش معلم مكتب اعلام واتصال كما كنتم تسموه انتم، اللي هو سفاره، parce que فيها ناس دبلوماسيين راهي تدخل لبلادكم. كتسكن انت في الجزائر حسام؟ فين كتسكن في الجزائر؟ قلتي في منطقة انا ابن المنطقة الحدوديه مع المغرب. قريب الرقان انت؟ انا رقانه. اه، قريب ليها. انا ساكن في تلمسان. تلمسان ما بعيدش عليك بزاف، الاشعاعات النووية وصلتك كيبان لي. لا، ما وصلتنيش، احنا لاباس بينا، ولادنا لاباس بيهم، عادي نمشوا غايه. لا راه بان ليا شويه، لا بان ليا شوية قاصك شوية ديال الشعاع النووي. ما بيسقسيك، انتم راكم مقيوسين، انتم راكم بعاد. كاين مناطق تفضل إلياس، عندكم تفضل. في المغرب قريبه رقان على مناطق اخرى عندنا حنا في البلاد. هيا غير نتوما شوية تفاوت لكم شوية ديال الادمغه ديالكم السيكولوجيه شوية بدك تاع الاشاعات. اه عليك يا انتم تفهموا بزاف. استاذ. على بها درتوا المكتب اتصال وما كنتش تستعرفوا وراكم على القضية الفلسطينيه. شوف، اسمعي. كما قال لك للحديث بقيه، انا دروك مضطر نروح. واش كتسمعني؟ لا، قبل ما تروح. activer شوية ليه. la page الملكة عافاك. هذه الميزانية الملكة 31 ديسمبر 2024، شتيها ملكة معايا؟ معاك. شوفي معايا الميزانية. اخر في الكوزينه، انا معاك. ما انت بالاورو، ها هو. voilà، نشوفو هاد الناس، ها Algérie. ها اسرائيل. ها اسرائيل، ها اسرائيل، زيد زيد زيد، ها اسرائيل فيها شحال؟ 259755 اورو. 1000 اورو. اييه. هي 2024. 2024 collection for 2024 بالاورو. الناس Algérie واحد زوج، نمشيو ليها 121095، 2023 50000، 171000 2024 و50000. زيد شوفو ها المعاملات ديالو، ها 2025. قال لك هو كيتحدى ان تبون عنده علاقات مع اسرائيل، شتيهم؟ ها الميزانية ديالهم حبيبي، المصدر ها غادي هو. نتحداك خويا. انا هذه دركا دوك بال PC 2 دقائق نخدم لك وحده كيما هكا. اعطيني المصدر، اعطيني كاشير ولا ماكش قاري، طلع لي PDF تاع من جوجل. انا درك نخدم لك وحده كيما هكا. يلا لا صافي، هاي ها بالك هذا الموقع ها هو، شتيه؟ اييه، l'ONU هذيك، ديك l'ONU. هي شتيه، ندخلو 2024، ها نعاودو نغوتيليشارجيوه ونتسناو يدخل. خليه هكا باش ما يقولش. تاع واش هاد الميزانيه؟ تاع واش؟ ياك قلتي انا خادمها بال PDF، دابا انا ما بقيتش خادمها بال PDF. ها هي Algérie. تاع يا بنادم، يا الياس. واش خادمها ولا لا؟ هو الاول. يا الياس، يا بنادم افهمني، هادي تاع واش؟ ها هادي هي. تاع واش؟ ها هي، هاي حالة المساهمات في الصندوق الاستئماني للبحر الأبيض المتوسط. للبحر الابيض المتوسط خويا، ماشي لاسرائيل. مالك ما تفهمش والله لا راه كاتلكم القنب الهندي، راكم بزاف يا خويا، ما عندكمش عقل تخمم، ما تريزونوش. خليك معايا، خليك معايا، خليك معايا، خليك معايا. انت يا كتعاود. خويا انا دوكا مضطر نهبط، والله مضطر نهبط. لا لا، خليك خليك، لا ما تهبطش. خليك معنا حسام، خليك معنا، انت ظريف. لا لا ظريف، خليك معنا، خليك معنا، مازال. انا الملكة باقي انا. باقي بغيت تعبط اخيرا، خليك معنا. شوف مليكة، كتشوفي معايا ياك؟ باين. غنصغروها شوية، غادي نصغروها شوية، غادي نصغروها شوية، غادي نصغروها. هذا البحر الأبيض المتوسط، شتيها الملكة؟ اييه. نديرو بحال ها. غادي تولي الباكيه ديال الكارو كاملة الدراري. تشوفي الملكة؟ كتشوفي؟ اييه، ولكن اسرائيل ما جاتش على الحدود ديال البحر الابيض المتوسط، راه كاينه غزة تماك. هذه شنو هي؟ هذيك فلسطين. ماشي، قول لي يا حسام. واش نقول لك؟ غزة هي اللي عندها إطلالة على البحر الأبيض المتوسط ياك؟ وهنايا كاين أشدود. اشدود اللي هي ديال اسرائيل. هذا ميناء ياك؟ إذا إسرائيل عندها إطلالة. يا خوتي والله الله يهديكم. وفلسطين بالله لا الله يهديكم. لا، اسمعني اسمعني، ربي يهدينا ان شاء الله. علاش ما طلبتوش ان حتى فلسطين تكون عضو؟ يا ما طالبناش، يا هذه عضو، هذه حاجة تاع اعضاء، راك فاهمني؟ ما عندكش حتى كيما يقول لك سلطة فيها. هذه ناس دارت حاجة فيها. لا، بامكانك ما توقعش عليها، بامكانك، من حقك. من حقك توقع، بصح انت اللي تضرر. لا، علاش غتضرر؟ يا انتم. علاش غتضرر؟ انت اللي عندك اكثر، احنا اللي عندنا اكثر شريط ساحلي، اطول شريط ساحلي في هذه المناطق كاع. شريف، اشريف، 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 واش انت لاباس؟ انت لاباس؟ شوف شوف شحال الدول هنايا، شوف هادي. يا اخي روح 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 اقرا جغرافيا. تفهم باللي حنا اللي عندنا اكبر شريط ساحلي في هذيك الدول. واخا انت عندك اكبر شريط ساحلي وتضر، وهاد الدراوش هادو ما غيضروش هادو. هادو غادي ينتفعوا معانا خاطر باش هذه حاجة تاع بيئه، هذه للعامه، فهمتني ولا باش لا؟ هذه غينتفعوا؟ امور باش للعامه. هادو هذه الناس تخرج على منفعه كاع. حسام، حسام، هادو القضية ديالهم اللي انت كتعترف بهادو انهم دوله، هادو شكون اللي غيدافع عليهم؟ يا اخي، هاو الاعتراف في البيئه، هاودي شكون اللي راه داير الشر يا جماعه؟ بيتهبلوني، انتم معترفين بهم، حاطين لهم مكتب في بلادكم، وانا تجيني تهضر على اتفاقية على جال باش تنقي البحر، راك تقول لي انا نعترف بها. يا هنا لا، وين؟ حنا دايرين اتفاقيه. اني اناشد اصحاب العقول. ديال هاد الكلمة هادي، ايوا. دابا قول لي انت المغرب اليس فيكم رجل رشيد كما قال لها. واسمع، هذا بس الصوت ديالي ما بقاش يتسمع. شوف، انت معترف داير اتفاقيه. اسمع اسمع. غتسمعني انت. يا اخويا، اتفاقيه. اسمعني اخويا، دابا انت احترم شويه. سيدي، سدي لي الميكرو انا parce que راه ما batterie 1%. لا لا، اسمع. بغيت تعبر اخيرا، انت هو صبر عليك، صبر على. انت داير اتفاقية والمغرب داير اتفاقيه، شنو الفرق بيناتكم؟ لا لا، المغرب مش داير اتفاقيه، المغرب راه عاطيها بيرو في بلاده، تدخل وتجي وقت ما تحب، ويجي كاينش بيرو في ويجي بلاده. سفير دبلوماسي. كاينش شوف، بيرو. كاع ما تسميه سفير، هو رجل دبلوماسي، يجي ذاك المكتب الاعلام والاتصال ياك. نعم، اسمعني. تما صاي خاصك واسمع. تقربه. انا نتحداك، لا عندك اسرائيلي خويا في بلادي، وتحيا بلادي وتحيا الجزائر، السلام عليكم. اجي اجي لنا، اجي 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 لنا، اجي لنا حسام، اجي لنا، ما تبقاش تكمي بزاف. الموضوع ديال التطبيع ما كيقدرش يناقش. باش كنقول لك الملكة راه راكم الشباب ما ضعاف، صراحة ضعاف. قال لك حنا ثانيين معاهم. جلس الارض، جلس الارض، كيكمي بزاف. قال لك راه ثانيين معاهم لان عندنا مصالح وما عندهم مصالح. زوينة هادي. الملك، علاش قلت لك باللي المناظرة مع اهل التاريخ محايده؟ لانه كي يتكلم المغربي ويسب الذي الان كيسب ويلعن مسلم، يلعن مسلم، تقول له: ايها السباب المغربي الذي انت تسب وتلعن. آه، الدنيا جايزه، وهو انت تقولت على سيدي الاشراف، كيفاش بغيتي هما يجوا؟ خليني بول. تيجي تعبط وبدا معاه. لا، ماشي الياس، طلعتيني باش نهضر دوكا، باش نهضر خليني نهضر. اعطيني نرجع عليه لما قال هو بان المسلمين لم يكونوا في بيت المقدس. تعبط من كيسكت هاد الدنيا جايزة. مقدسات المسلمين التي تعتبر من مقدسات المسلمين. استمع الي، استمع الي، انت اللي غتكلم، اسمعني، عطيني غا دقيقة من وقتك وانت تتكلم. شوف يا حبيبي، هذا النقاش هذا بصوت مرتفع وانت تهضر وانا نهضر، لا انت غتستافد ولا انا غنستافد ولا الناس غيستافدوا. اسمعني، انا واحد الانسان غير مؤهل انني نحرم ونحلل، انا التحريم والتحليل بعيد عليا. الحاجة الثانيه، الدين عنده ناس ديالو، ربما مصطفى مؤهل وانت مؤهل، انا كنقول لك قدام الناس انا غير مؤهل انني نتكلم معك في الامور ديال الدين. ريتما يلتحق بنا مصطفى المرة الثانية كمل معاه. دابا جزاك الله خيرا، بغيتي تهضر على التطبيع نهضروا عليه من النواحي السياسيه، مرحبا بك، انا مستعد انني نتكلم معك عليه في الناحية السياسيه. معليش الياس، الياس، انا كنت سارد عليك، قطعتني الملكة وقالت لي رد عليه وناقش هذا في التطبيع. يا اسمعني. رد عليا. اسمعني اسمعني، معليش معليش معليش. دوك نرد عليه ونزيد نجي لك، معليش. انا من خلال حتى اوضح للمستمعين. من غير الدين. لا، كن ديمقراطيا في لايفك الذي تقول بانه مساحة للنقاش. يا الدنيا جايزه، اعطيني عقلك، ملي كان معك انسان يفقه في الدين تكلمتي. لا معليش، انا هبطت كي تكلم هو، انا هبطت ما كنتش معاه. آه يا حبيبي، يا قرة معليش. عيني. معليش، لا لا لا، انا كي هبطت هو كمل تكلم، خليني نكمل نوضح شيء ثم تكلم. اولا قبل كل شيء قال: اين مصادرك؟ اين مصادرك من التحريم؟ قلت له بان مصادر التشريع هي اربعه. انا ما عرفش شنو هي مصادر التشريع، انا دابا خلي الناس يسمعوا اللي كانوا يسمعوا، ماشي غير انت اللي راك لهنا. لا، استمع، شوف، باش يكون نقاش عنده واحد الهدف، انا دابا ملي كتقول لي مصادر التشريع، انا بحال كتهضر معايا بالهولنديه، انا ما فهمتش. وانا كي تتكلم معايا عن مصادر السياسة كانك تتكلم معايا بالصينيه. لا لا، حنا غادي نتكلموا دابا على التطبيع، انت غتفهمني وانا غنفهمك. لا، ما نفهمكش انا في السياسه، خلي حتى يجي هو، ما نستناو كاملين، انا نستناو. وصافي. اذا شوف انت سمعني، الدنيا جايزة هبط يجي. شفت كيفاش ما تحبوش النقاش البناء. واش غنبقاو ساكتين؟ عندما يطلع جزائر، خليني نكمل الرد كلامي الذي قاله. ما كاينش وما كاينش، واللي غيجاوبك ما كاينش. واش ملي كتفهم انت منين؟ الا كنت كتفهم من ودنك راه تكلمت من فمي. ما كاينش، على خليتيه يتكلم. وقال لك انا رجع، ملي رجع اسمع، ملي رجع تكلم معاه ما كاينش. خليتيه يتكلم، علاش انا نزلتيني وخليتيه يتكلم؟ انا نقول لك، شوف انا نقول لك انت انا علاش نزلتيني وخليتيه يتكلم في الموضوع؟ استمع استمع استمع. شوف انت باغي تتكلم في التطبيع، بزاف ديال الناس كيسولوا دابا هاد التطبيع. انت عندك مشكل مع الصهاينة ياك؟ نعم. انت عندك مشكل مع الصهاينة ياك؟ انت ما عندكش مشكل. دابا خليك من انا مطبع، انت لا انت مسلم كيما انا. انت قلت باللي انا كشعبي قبيلة ضد التطبيع. انا جانبا، خليك من الاسلام. انت واش عندك مشكل؟ قل لي نعم ام لا. انت عندك مشكل ام لا؟ انا عندي، نعم انا عندي معه مشكل. وانت؟ رانا متفقين انا وياك. جميل. انت شنو نوع المشكل اللي عندك معاهم؟ علاش انت عندك مشكل معاهم؟ في ماذا؟ مشكل واحد فقط، انهم محتلين ارض مقدسة. جميل جدا. اذا انت عندك مشكل مع الدول التي تحتل دول ياك؟ لا، ارض مقدسة، ليس دول التي تحتل دول. للصومال الا دخلت لها اسرائيل. يا ودي لا بغاو يدوا الكويت ويدوا ايران ويدوا طهران ويدوا الامارات، ما على باليش. انا اللي يهمني انه هذه ارض مقدسة يسال فيها الياس والملكة والامبراطوريه وتأبط خيره والدنيا جزاء والمستمعين. انت فهمتني وانا فهمتك. هذا هو الفرق فيما بيننا انا وانت. انا كنشوف باللي الدم ديال جميع المسلمين سواء فيما كان، الدم اللي كيطيح في المملكة ماشي غير الدم، ماشي غير الدم يا الياس، فهمني، ما تروحش للدم. وخليني نتكلم. والله اخويا الدنيا جايزة قسما بالله العلي العظيم. هي تا غنهبطك لانه ولات فيك الخفة. انا كنقول لا تريدين النقاش. ولا بغيتي النقاش سد فمك انت ملي يكون كيهضر. لا نسمعوا. ما يمكنش اخويا، راه لا تريدين النقاش. انا كنهضر، انت سمعتيني شنو قلت؟ تفضل. هكاك شوف، راه ما يمكنش اصاحبي بهذه الطريقة. شوف الدم حرام، انا بالنسبة لي وبالنسبة للجميع ان حرام ان يسقط في السعودية وفي فلسطين وفي المغرب وفي الجزائر وفي تونس، وأن تحتل الأراضي في جميع الدول. جميع الدول عندها قدسية بالنسبة للشعوب ديالها. عاد كتجي القدسية الإسلامية. القدس نعم أنا معاك، هي أرض مقدسة، ولكن سبتة ومليلية أنا بالنسبة لي أراضي مقدسة حتى هي. أنت بالنسبة ليك غير القدس بوحدها، أنا بالنسبة لي تازا قدس، دار البيضاء قدس، تطوان قدس، كلهم قدس، كلهم. والوحدة الترابية ديال بلادي قدس. إذا منين غنجي نحاورك دابا في التطبيع؟ أنا بالنسبة لي كمغربي التطبيع مع الكيان أنا أرفضه، ولكنني أرفض التطبيع مع النظام الجزائري، لأن الجزائري أنا نشيت، لأن النظام الجزائري يقوم بنفس ما يقوم به الكيان. لا اسمح لي، ما يقوم به النظام الجزائري أبشع مما يقوم به الكيان. فإذا أنت كتشوف الكيان هو سرطان، أنا كنشوف النظام الجزائري ليس سرطان فقط، أنا كنشوفه هو أكبر ميكروب. إلياس ولا تحور الموضوع، لماذا تتهرب؟ أنا لا أتهرب. تتهرب يا ودي، أنا ما كنتهربش. أنا كنقول أنت عندما تقول لي عن الدم الحرام وعن الاحتلال وأن تازا، أنا أقول لك بأن القدس أشرف من أي دولة عربية ومسلمة. بالنسبة لك؟ نعم كمسلم. أنا بالنسبة لي الأرض المغربية هي أطهر أرض على سطح البسيطة، والرجل المغربي تكذب ربي سبحانه. إيوا دعني تكذب ربي. مشكل في الصوت أصاحبي، عندي مشكل في الصوت. قلت لك هل تكذب الله؟ لماذا؟ هل الله قال هذه أنقى منطقة في العالم؟ هل المنطقة التي قال الله عز وجل فيها وأسرى منها نبيه وأنزل الله عز وجل سورة الإسراء فيها، نعم، هذه تجعل بأن المغرب أطهر منها؟ هي أرض عزيزة على قلوبنا. هل المغرب أطهر من القدس ومن مكة؟ بلدي أطهر من القدس، نعم، لأن بلدي عندي فيها ذكريات. أنت تكذب الله ورسوله. واش كتكذب الله ورسوله؟ انت اش دخلتينا؟ واش حنايا شتك بحال كتناقش الفيزا زينة؟ لا، هو يكذب الله. ويكذب الله، راه كتكفر مسلم بحال هكا، الصلاة على النبي، راه حكرو قال لك لعنه الله عليك. راه عنده الحق يقول لك لعنه الله عليك يا صاحبي. دعني اكمل، دعني والله اكمل. انا من يكذب. المشكل في المايك الشريف، مالك دابا اليوم كطير؟ خليني نكمل. اليوم راه تزرع الياس، راه جبد ليه الركابي ولا هبطوا الدردب عليا لتحت، ما عندنا ما نديرو به حنا، ما كتجي تزرع لنا هنايا النواوي. فهمتي؟ ناقشي علاه الدردبي انت. خليني اكمل ودعني اكمل، يلا دعني. شوف أخوي، انا ما كنقولكش انت غلط، انا قناعتك انا ما شغليش فيها. اذا انت كتشوف بان اخوانك الفلسطينيين دماؤهم انقى من دماء الجزائريين، هذاك شغلك صاحبي. اذا كتشوف القدس اطهر من ارض الجزائر، شغلك. انا ما عنديش فيه مشكلة صاحبي، اقتنع بما شئت. ولكن انا كنقول لك، انا بالنسبة لي القدس ارض نقية طاهرة نحبها، هي ارض كل شيء جميل على العين والراس. ولكن المغرب بلادي ترابو انقى منطقة فوق سطح البسيطة، عندي فيها ذكريات ديالي، عاشوا فيها اجدادي، وكترفع فيها العلم ديال بلادي، وما عنديش شي بلاد كتعرفني من غيره، وما عمرني عشت في شي بلاد من غيرها. الارض اللي كنلقى فيها الحرية، الارض اللي كنلقى فيها الذكريات ديال الطفولة ديالي والذكريات ديال الاجداد ديالي اللي عشت فيها وترعرعت فيها، الارض اللي كنشوف ان الدم ديالي رخيص عليها. هذه قناعاتي. الحاجة الثانية، انا لو كانت ارضي كلها ما عنديش فيها مشكل، غادي نقول لك ان اول بوصله بالنسبة لي هي القدس، هو الشعب الفلسطيني. علاش؟ لان ما عندي حتى شي مشكل. انا مثلا لو كنت جزائري بحالك اليوم ما نطلعش في ال live نتكلم، كل لقيتيني دابا شاد الطابور على برا وداير هاد الشعارات وكنطالب الجيش الجزائري اقوى جيش في المنطقة انه يتحرك من اجل انقاذ اخواننا الفلسطينيين. وكنتي غادي، خليني نتكلم اصاحبي، كنتي غادي تلقاني دابا كنعارض الرئيس عبد المجيد تبون ان الجيش دابا يكون في التكنات ديالو، بينما الجيش دابا خصو يكون فوق الثقب الاسود وغادي في البحر الابيض المتوسط من اجل نصرة الدين. يا ريت لو كنت جزائري. لولا الخونة لا فعلناها، لولا الخونة لا فعلناها، اقول لك. من بعد نهضروا في الخونة، OK دعني اكمل. ولكن انا مغربي، انا عندي مدينتين مستعمرتين محتلتين، وعندي جزر جعفريه، عندي صحراء غربية حطوا لي ملف في الامم المتحدة من اجل تقسيمها، عندي صحراء شرقية مقتسمه من طرف المستعمر بالتآمر مع الجزائر من اجل اخذها. انا حبيبي يا ريت لو كنت نقدر نمشي نخرج نمشي نساعد فلسطين. ردوا لنا الصحراء الشرقية ديالنا، ردوا لنا سبته ومليليا، حيدوا الملف ديال الصحراء الغربية من الامم المتحدة. كنوعدوك حنا الشعب المغربي نمشيو نحرروا فلسطين. هل التطبيع من اجل ان تسترد الصحراء ومليلية استعنت بالكيان؟ التطبيع هو هل استعنت بالكيان من اجل ان تسترد الصحراء الغربية والجزر الجعفريه وسبته ومليلية؟ عوده عوده عوده. هاني سالتك جاوب. صافي ويلا يلا صافي. عاود المرة الرابعة تربح ثلاجه. هو دابا ما فهمش بانني عندي مشكل في التليفون، راه الصوت يتعاود. شوف احبيبي، مصطلح التطبيع حنا في المغرب لا نؤمن به، حنا ما كنعرفوش شي حاجة سميتها التطبيع، لان التطبيع هو جعل العلاقات طبيعية، بينما العلاقات الاسلامية مع اليهود هي علاقات طبيعية منذ الازل، اما العلاقات مع دولة اسرائيل هي علاقات ديال المغرب مع دولة بشروط تتبعها جميع الدول الاسلامية، وهو حل الدولتين حسب 1967. حنا كنقولوا لاسرائيل حنا كنعترفوا باسرائيل وحده للحدود ديالنا ديال 67، وحتى في الاتفاقية اللي درنا معاهم هذا الشرط ان حنا اسرائيل دولة في الحدود 67. كيف ما الرئيس ديالك يخرج ويقول نحن نطالب بحل، اذا ما يطالبه به رئيسك حنا وقعناه مع اسرائيل. وقعوا الحدود. انت اعترفت بها كدولة محتلة لدولة فلسطين. لا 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 لا. ولا جبت لك دابا الاتفاقية. لا لا لا، انا هل اؤمنك انت ام انا هل اؤمنك انت ام اؤمن نتنياهو الذي يقول بانه لا دولة فلسطينية وبانه يحتل كل الاراضي الفلسطينية؟ ام الذي يقول اغير الشرق الاوسط ويريد باسرائيل الكبرى؟ دي هضره خاوية كلامك. لا مش هضره، هذه هضره رئيس وزراء، يمكن نقول للياس لهنا. حبيبي اتحدى، كلامك فارغ. دابا امام كلام الناس. نتنياهو هذا. الا جبت لك دابا الاتفاقيه. هذا كلام نتنياهو، كانت اتفاقية حبر على ورق. دابا هو خايف، شفتوه؟ ماشي خايف انا، انت اللي خايف. انت جعلت المغرب اطهر من القدس. دابا انا شنو كنت كنقول دابا؟ اجيبني، شنو كنت كنقول لك انا عاد دابا؟ انت جعلت لا، خليك. انت جعلت المغرب اطهر من القدس وتقول لي بانك اتفقت مع اسمعني اسمعني اسمعني. لا. انت اتفقت. اسمعني، انا انا لم اتفقت مع لم اقل المغرب اطهر من القدس، انا قلت المغاربة يرون ان بلدهم اطهر ارض على سطح الارض، ما قلتش غير القدس فقط. اطهر من مكة والقدس. من كل الارض. نعم. حتى فرنسا اللي هاجرت لها 5 المليون. لا يوجد اطهر بقعة على وجه البسيطة من القبلة التي انت تضع راسك لعباده الله، ولا اطهر اشرف، القبلة من القدس الذي اسري به. اشرف، لا تكذب، القبلة من اجل ان أطهر. حبيبي حبيبي. هكذا قلت. يعني القبلة من أجل أن نصلي، أن نولي وجوهنا إلى الله، ماشي من أجل أن نسكنها ونقطنها وأن نحبها. اذا هي اطهر بقعة من المغرب. لا حبيبي، بالنسبة لك، بالنسبة لي. الله، اتوب اليه. المغرب، كلامي ضرك لأنك لا تحب وطنك، كلامي استغفر ضرك. الله. انا افتخر بوطني، بمواطنتي، لكن لا افتخر بوطني على الكعبه. دقيقة، إذا قالوا لك بأن هناك قنبلة نووية، اختار تنزل في الجزائر ولا في السعودية، شنو تختار؟ نعم. إذا خيروك ما بين أنت عندك دابا زر قنبلة نووية هابطة، قالوا لك اختار تنزل في المغرب. تقتل، القنبلة النووية تقتل. نعم اكيد، في الجزائر ولا في النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم، النبي، خليني نكمل، لا اعطيك، لا انا اتكلم معك بدين النبي اطهر من هذا لا اللايف. اتكلم. من هذا الكلام، جاوبني. لو كنت إيه نجاوبك، خليني نجاوبك انا بما اجيبك انا وليس بما تحب انت. اذا كان فيه قتل المسلم، اذا كان فيه قتل المسلم، النبي صلى الله عليه وسلم قال: زوال الكعبة اهون عند الله من قتل مسلم. انا لا ارضى ان يموت المسلمين هنا في الجزائر. وكذلك ومثال. لكنها اطهر بقعة من الجزائر. ولا غصب، هو غصب، انت جاوبتي راسك براسك، اصبر، ما انت قلتها. وكذلك انا اعلم بان هناك مقدسات عند الله سبحانه وتعالى، ولكن اعلم ان الله سبحانه وتعالى خلقنا واعطى اراضي ننتمي اليها، والا علاش الله خلق لنا الكره الارضية كاملة؟ كون كلنا خلقنا في السعوديه. ننتمي اليها جسديا وليس عقائديا. عقائديا ننتمي الى البقعة التي طهرها الله وجعلها قبله للمسلمين، والتي قال فيها: طهر بيتي للطائفين والعاكفين. هي اطهر بقعة فوق الارض. تهرب من الحوار، انت كتهرب من هذا قول الله. يا استاذي العزيز، قلت لك انا لا تحاورني فيما قال الله صاحبي. انا لست احاورك. انا ماشي انت مسلم. اسمعني، انا مسلم. ام لست بمسلم؟ اسمع. انت مسلم ولا لا؟ يا خد بلاتي نعصبني هذا، لا بلاتي دقيقه، مالك اخويا كطرطقنا؟ شنو فكرت شي حاجة خصك تحيد؟ مسلم ولا ماشي مسلم فقط. واخويا حنا ماشي انا خويا يهوديه، انا يهوديه، ازول، انا ماشي مسلمه. لا لا. دقيقة. لا. واحد سيدي الياس، دقيقه. عمو راه كنهضروا على السي، واخا سيدي الياس نقاد الكاس. الله يكبرك، الله يكبرك، اسمعني. انت يهودي، رب سبحانه قد لعن، قال نحن مسلمون. اليهود الذين قالوا عزير بن الله، عليك لعنه الله. عليك انت لعنه. علاش عليك لعنه الله؟ لانني يهوديه؟ قالت، هي قالت. ايه. دقيقة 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 سيدي الياس. والله الا الملكة. انا يهوديه، قلت لها. الله يكبر. علاش يهودية غتقولي لعنه الله عليك؟ انا قلت لك ما قال الله. اصلا باغي يدخلنا في الحوارات. قال الله عز حبيبي. لعن الله اليهود. يا حبيبي الجامع، يا حبيبي الجامع، الله يبارك، اسمعني يا حبيبي، الحوار ما خصوش يكون بهذه الطريقه، هذا ماشي طريقه ديال الحوار. دو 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 دو, دو، انت ما فهمت شي حاجه. هاد اللايف هذا خصك تكون اما انسان متمكن وعندك شي حاجة ما تقولها، واما حبيبي خليك لك. نعم، حنا المغاربة عندنا انتماء لبلادنا وكنبغيو بلادنا، وقلت لك قدام الناس حنا ارضنا عندنا فيها مشاكل، ماشي بحالك انت كشيكور افريقيا. يعني انا وانت عند الله سبحانه وتعالى انت اللي غتحاسب، لانك جالس في الجزائر عاطل عن العمل وكتشد منحه بطاله وتتحدث عن فلسطين. اما انا عندي قضية سميتها سبته ومليليه، وعندي الصحراء الغربية اللي عندها ملف، وعندي صحراء شرقيه. يعني انا هنا في المغرب. لأنني ما زال لدي مشاكل داخل بلدي. أما أنت في الجزائر أنت من ستحاسب، لأنك بالعربية تعرف ما كدير والو، لا أنت لا الجيش تاعك. إذا هنا خصك تخرج وتتكلم مع الجيش الديمقراطي الشعبي، تقول له ما دورك في الحياة. وسبتهم ليليا واحد من أنا والملكة نمشيو لعند إسرائيل، واخا نعرفو نحاربوهم غير بالنكات. داك الساعة نهزو الاختراع الجزائري ديال الجملة الشهيرة ديال ما كاش منها، ونعبئوها في داك حاملة الطائرات اللي اخترعتوها نتوما الشعب الجزائري، والصواريخ المضادة للكذوب، ونمشيو أنا والملكة ونهزوهم ونحاربوا بهم ونجيو. هي ناز حبيبتي. ها شوف، انتم ما كتعرفوا، انتم كاملين شتي، انتم كاملين والله ما كتفهموا. حنا كاملين هنا ما كنفهموش. الشباب راه عطاني عندي 4 ديال الكاستات، ولكن راه عندي غير جوج اللي حيدوا الكاست، عاودوا طلبوا عافاكم باش تطلعوا ليه. انتم كاملين والله ما كتفهموا. شتي يا الياس، ها اللي كيفهم الدراري، هذا فاهم الدنيا مزيان. شوف يا الياس، شوف كون هذا النابغة ديال الجزائر. السلام عليكم. والله العظيم عجبتني أهلاً. كي قلت لي السلام اهلا عليكم. اهلا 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 بسفيان، مرحبا، نهار كبير هذا. الله الياس يعاونكم ان شاء الله، الله يعاونكم ان شاء الله. كي داير؟ لاباس عليك؟ كي دايرين اهل والله الجزائر؟ ماني بخير. صح كي التعبيه الملكة تخدمي ليل ونهار، الله يبارك. والله العظيم اخويا، والله ربي معك. العظيم انت ما غاديش راه عندك اسمع كي داير شنو انت تقول. بعدا؟ خلينا من هادشي كامل، خلينا من هادشي، نطمئنوا بعدا على الحالة. كي داير انت؟ لاباس لا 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 عليك؟ عجبتني كي قلت لي كاين على الجاهل يسمى هذا ابطا شر هذا ولا ابطا ما خير. تهضرش، ما لا هو دقيقة سفيان، اخسر معاك دابا، اخسر معاك. خلي الضيوف ديالنا في احترام، الله يكبر بك. الضيوف ديال الملكة والياس خليهم يهضر معايا. صاحبي يعرفني والله يا صاحبي، نعرفه أي قبل أي، كاع. ولكن دابا في الوجه دابا خليني انا كنسولك انت بصح صافي لازم لاباس عليك؟ تكوني شاربه الخل باه تتناقشيه، غير ما انت وانت ما يجاوبكش كاع، ما يجاوبكش يسال. دابا خلينا من الناس، خلينا من الناس. هضر معايا انا كنهضر معاك انا. يلا الله يعطيك، شكون تفضلي بلا ما ديري mute، تفضلي normal. انا عارفه شتي، قول لي انا عارفه بانه الوحيد. شوفوا الدراري، شتا الياس شحال مرة داز وياك على هاد سفيان هذا؟ شحال مرة؟ خليني نهضر مع الياس شحال مرة. على بالي. وخليني نهضر إلياس انا والياس، وخليني نهضر. دخلت بيناتنا انا والياس. شحال مرة هضرت معاك في التليفون قلت لك هاد الناس. والله الياس اليوم خريتها على بالي، كنت حاسبك شوية مثقف بصح zéro. ما zéro عنده zéro. والو، وخاوي هاد والله الياس ما الملكة خاويين صاحبي. انا نقول لك انا لا لا، انت عجبتني كي قلتي لي على الجهل، انت عجبتني كي قلتي لي على الجهل، لين على بنادم والله لا جهل. بارك الله فيك. بنادم والله تجاهل بالله، وخير مثال هو طالع معايا دابا في الكاس، والله العظيم اخي سفيان زعما على رقبتي. الله لا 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 يرزيني دوك عرفت. خوتي. اسمع اسمع اسمع. الله يرزيني في خوتي جيراني انا عرفتك باللي تسترزقي وتخدمي اختي، وربي يعاونك وربي يقدرك، وانت ما على بالك لا مغربية، صعيب. ما على بالك لا مغربية ولا غربية ولا التطبع. بلاتي بلاتي وبلاتي اخويا، مادام طرفت الخبز صعيب. عطيني واحد الدقيقة. الشباب اللي عنده شي ورده يصيفط دقيقة، الله يرضي عليك، ودقيقة. اللي عنده شي ورده يصيفطها، اللي عنده شي ركلة يصيفطها، اللي عنده شي حاجة يصيفطها. راه طرفت الخبز صعيب. الشباب بس المليون، الا حبيتك بس المليون. لا خلينا في المفيد، خلينا ربي يعاونك، ربي يقدرك، الله يسهل عليك. لا يعطيك. شوف سفيان، شوف سفيان، انا باش نكون معاك صريحه، باش نكون معاك صريحه اخويا، انا قلتها لالياس، قلت له شوف شتي داك السؤال المنطقي ديالي. روح شوف الموضوع، روح الموضوع، نحكي ولا التطبيع، التطبيع خيانة تبغي ولا تكرهي، ما عندك ما التطبيع. شوف راه التطبيع وعلى طبعنا معاكم حنا ما غتكونش خيانة، ورانا طبعنا نطبعوا معاكم، هذيك هي الخيانة العظمى. وخلينا سفيان ما تقاطعنيش باش ما ننزلكش، خليني نهضر معاهم الله يرضي عليك. شوف لك على حاجة، يلا خلينا نوقفوا شوية نكمل نسالي الخدمة. يلا وسد المايك. روحي تفضلي. يلا سد المايك هو الاول باش نتفضل، الله يرضي عليك. تفضلي معليش تفضلي. قسما برب الكعبة تنقلب الفيسه ونهبطك الا عاودتي حليتي المايك، ولا دابا كنكبر بيك كبر بيا. انت كاع الناس تعلموا فيك السب، الا ما ستركش الياس بالزواج ولا واحد ما يزوج. وما باغاش انا حتى حد يسترني، نعلبو هذا اللي غيجي يسترني. انا كنقول لك الله ينعلبو هذا اللي غيجي يستر الملك. واحد ما يسترك، كاع العالم تعلم فيك. يا سفيان واش باغي نهبطك دابا؟ سفيان normal، انا راني نوقت soit disant تحت ولا الفوق كيما طلع لك. انت ما داخله في الموضوع، طلعتيني قلت لك. يلا وخليني نجبد غير الموضوع، خليني نقول غير الموضوع، خليني نقول الموضوع. الا كنت انت كتسحب الراجل هو اللي كيستر، خاص لي يسترني انا وياك بجوج، بجوجنا خاص لي يسترنا على هاد الحساب هذا. وخليني نهضر وخليني نهضر. وطلقتها الزوج بالجزيريه وطلقتها الزوج بالتونسيه. صافي يا سفيان صافي، حلفت اخويا بالله عاودتي حليتي المايك جوج المرات ما تحنتنيش. علاش الراجل هو اللي كيستر؟ الا كان الراجل اللي كيسترني نعلبو هذا اللي غيجي يسترني انا. على هاد الحساب هبطي بلبسي زيفك نطلع انا وياك نتسترو بجوج. راه انت خاصني يسترك دابا في هضرتك، هضرتك راجل كيستر واحد، الساتر هو الله سبحانه وتعالى لا غيره. وصافي الراجل مسكين مالو، الراجل غطايه كيستر. ما فهمتش هاد الراجل مسكين كيفاش رديتوه بحال هكا. واش في راسك في الجزائر ملي كيقولوا المرأة كيقولوا من وراها حاشاك؟ اويلي، استغفر الله. والله حتى كيقولوا من وراها حاشاك. شنو تتوقع من شعب ملي كتذكر سيرة المرأة كيقولوا من وراها حاشاك؟ شنو كتسنى منه؟ حشومه والله، لا حشومه.